أهلا وسهلا بكم متابعيني في كل مكان. خبر عاجل: منذ قليل اعتقلت الشرطة في ولاية أريزونا الأمريكية 6 أشخاص من عائلة عراقية واحدة بتهم تتعلق باستهداف ابنتهم الحامل ومحاولة اختطافها في عدة مناسبات. والأشخاص المعتقلون هم كل من والد الضحية ويدعى فارس الفرطوسي وزوجته سعاد، وكل من علي وبشير وياسر وهم إخوة الضحية، بالإضافة إلى أختها زهراء. يقول المحققون إن عائلة الضحية لديها تاريخ من المضايقات ضد ابنتهم بسبب علاقتها بصديق حميم من ديانة أخرى. ويؤكد المحققون إن عائلة الضحية تعتقد إن صديقها يحتجزها رغما عنها. ووفقا لوثائق المحكمة، فقد بدأت عمليات المضايقة للضحية في مارس الماضي، عندما توجه أخ وأخت الضحية إلى منزل والدة صديقها حيث كانت تسكن، وحاولوا استعادتها لكنهم لم ينجحوا بعد أن تم طردهم واستدعاء الشرطة. بعدها هربت الضحية وصديقها إلى مدينة قريبة في محاولة منها للابتعاد عن عائلتها، لكنهم اكتشفوا مكانها وتوجهوا للفندق. وحاول أحد إخوتها إجبارها بالقوة على العودة للمنزل قبل أن يتدخل صديقها وينجح في إبعاده بقوة السلاح. بعدها تكررت محاولات اختطاف الفتاة، كما تلقى صديقها تهديدات من أحد أفراد العائلة الضحية بخطف أخته البالغة 15 عام وفقا للشرطة. ولم تكشف السلطات عن اسم الضحية البالغة من العمر 20 عاما، لكن وثائق المحكمة تبين أن العائلة تتحضر من العراق وكانت تعتزم إعادة الفتاة إلى بلدها الأم، حيث يمكن أن تتعرض للقتل هناك. لا تنسوا الاشتراك في قناتي كل يوم جديد وتفعيل زر الجرس، ويا رب نكون عند حسن ظنكم.